آمنت بالله وملائكته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بيده إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله ولي من درر كتاب كينا صفات الزوج الصالح للشيخ محمد شومان رحمة الله عليه. ولي مي قبض جرنا الباب الرابع قضبكي أفراد وأهاي إنو عشي فضل الزوج الصالح، فضل زوجة الصالح، فضل قلتا ناكتا أو وناكسن. مركميس ديرني وروى ثوبان رضي الله عنه قال: لما نزل في الفضة والذهب ما نزل، قالوا فأي المال نتخذ؟ قال عمر: فأنا أعلم لكم ذلك. فأوضع على بعير، فأدرك النبي صلى الله عليه وسلم وأنا في أثره، فقال: يا رسول الله، أي المال نتخذ؟ فقال: ليتخذ أحدكم قلبا شاكرا ولسانا ذاكرا وزوجة مؤمنة تعين أحدكم على أمر الآخرة. أخرجه الترمذي وابن ماجه وأحمد. وروى ثوبان رضي الله عنه قال: ثوبان ملك سبريه إله أكرال نغض، وقال ملك ثوبان: لما نزل وقته صدقتي في الفضة والذهب، آيد ومركز كشاكياس في الضر والذهب كمركز قلنك كشاكياس، ما نزل وقته صدقتي آيد اسمه: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. آيد وقتي صدقتي يدي ثوبان. قالوا ميد هنا: فأي المال نتخذ ميكت سدانا؟ وقتي صدقتي أيضا أصحابي الكميد هنا هدي أنا ذهب يقلن قيست كراينا وميلن معنا دقات كراينا ميكت سدانيا مركز صحابي الكدهن. إلى آية ما يروي: والذين كوي أو يكنزون أو كذي سداين الذهب والفلة يوم مركز أذقلن تتك أو قيسداين أو كيسداين ولا ينفقونها وان أنك بيين أن صدقين في سبيل الله ودد إلهي سبحانه وتعالى أنك صدقين وقتص إلهي ميدي فبشرهم بعذاب أليم. دتك سمينك بشارياس عذاب ومرك كل اللي معنا أنك بشاري اللي مرك إلهي سبحانه وتعالى. مرك أنت أيضا صدقنا صحابيالك ما يسمينا ميكت سجدين ذهب يا كيسداين، لكن وقتك أيضا أو صدقتي وقتص ميدي هنا لما نزل في الفضة والذهب، وقتي أصدقي آيد الفضة والذهب كأكشاكياس أصدقتي. قالوا ميدين أصحابيالك: فأي المال نتخذ؟ مال ما كيسدان رسول الله يو. فأي المال نتخذ مرك مال ما كيسدان؟ هدي أن ذهب أن كيسدان أو ميلن دقداين مال ما كيسدان. قال عمر، وقت عمر بن الخطاب ميدي: فأنا أعلم سين أغايسي دي لكم إذنك ذلك أرنتس مالكي إذنك كيتسداسا أن سين أغايسي دي. وقت فأوضع أسرع مرك مي قري بعيره راكبا عليه، فأوضع مي قري عمر بعير تسا مسكل معنا راكب شيء يقري قاديك وسمرك هذا فريش يقري على بعيرة الرتشة مسكل نفش جيل يقري. فأوضع قري عمر بن الخطاب على بعيرة مركب نفش جيل يقري. فأدرك النبي صلى الله عليه وسلم وقت غسي النبوغ ديرين وأنا في أثره وسفر شيء الجري يدي ثوبان ما يدوي أنا سفر شيء الجر عمر بن الخطاب رسولك يكدوبني مرك أنا وقت أي الجراي عمر بن الخطاب وقت يديرني دي. فقال وقت عمر ما يدي: يا رسول الله، رسولك إلهي، أي المال ما ونتقد كيتسدانا؟ هدي أمرك أوهيت أيضا: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. هدي ساسأت مرك رسول الله مي كيسدانا أما مال ما كيسدانا. وقت فقال رسولكم إلهي: ليتقذ هدي أو كيتسدو أحدكم متكن قلبا شاكرا قلب أو شكرياو. أحد كين أكيتسدو قلب أو شكرياو
ولسانا ذاكرا عرب أمر بالله سبحانه وتعالى حساو أو حسد بدن أكيد سدو وزوجة مؤمنة يناك أو مؤمنة أتا أو تعينك كالمياس أحدكم متكن على أمر الآخرة أرمها آخرة أو أمورتي آخر أو كالمياس دكت كيس دي رسولك صلى الله عليه وسلم كوس يميسين أين أكيد وأما الذهب من لقيت كيت مكين أي ذهب كستدي هذا ما أنت كلمته هذا ملتا لكن وحي هذا بيسوتو يا هذا لتا ذهب وقت صحابي لك ما يسمونه صدقك بيو قالين بقول وقت ديرو مرك عادة تمو يلي بياي مركز معنا مايك بيو قالنا مركز صدقة وقت أساسا مركز ذهب شو قدال إنك بدبادو قالي إلى الله سبحانه وتعالى ما يدعوه والذين يكنزون الذهب والفضة كوي أوكي سدايان ذهب يفضل كوي أوكي سدايان ولا ينفقونها في سبيل الله وان انك بياين ودد الله سبحانه وتعالى انك نفقيين انك صدقيين انك بياين فبشرهم بعذاب أليم كوس منك بشارياسي عذاب وحنون بدن وقت صحابيالك ميسا موغلن ذهب كي مرك ميك بياين مرك صدقة وأما إن هذا ذهب منك كيمبوه أما إن هذا قلب أمر بالله سبحانه وتعالى كشكريا نعمة الله سبحانه وتعالى هذا كسي أمر والبكو شكريا كاس يكيك معنا كيتين أي إنك نعمة الله سبحانه وتعالى لنسقوب كراينا الله سبحانه وتعالى ميلا وإن تعدوا نعمة الله لا تحسوها هدي إذنك أو تريتن إسكديتن إن سقوبتن أو تريتن نعموينك إلهي سبحانه وتعالى مسقوب كرادة إلهي سبحانه وتعالى نعموي معنى نعمي الشيء نعموينك إلهي سبحانه وتعالى من المكاكين والمل سقوب كرادة مرك رسولك صلى الله عليه وسلم وقت يميت هي ليتقذ أكيد صدو أحدكم متكن قلبا شاكرا قلب أمر بالله سبحانه وتعالى أن شكرياه قلب أو شكر بدن أكيد صدو ولسانا ذاكرا يعرب أمرك ذكر بدن مر بالله سبحانه وتعالى حساو أو حسوس ذاو مرك قفكس مرك أكيد صدو يا رسولك صلى الله عليه وسلم عرب أو ذكر بدن أكيد صدو حسوس بدن يوتيكل تيوي وزوجة يوناك أو مؤمنة أتى إلهي كعب صدويت دور سنت إلهي شعاوضويت هرتش أطيعضويت أو تعين ناكتاس أو كالمياس تعين كالمياس أحدكم متكن على أمر الآخرة أمرك أما شيالك آخرة سينك كالمياس دتكس كيسدا يدي رسولك صلى الله عليه وسلم وقت هذا سان إسهلمانتو أو إلهي إهلمانتو إنا إلهي كساسوسيتو مرول بكا أمرتو هرتغي صدقدان ديب هرتغي سانويل هرتغي سونو هرتغي سكان دكونو مرول بناك أو أرمها آخرة كو عابياس أما قلب إلهي سبحانه وتعالى كشكرياو أما عرب أو مرك مرول بالله سبحانه وتعالى عسوسداو كاس كتسدا كاس مرك رسولك صلى الله عليه وسلم ميدهي كتسين أي كت مرك كاس يسين أي كاس مرك كتسدا يدي رسولك صلى الله عليه وسلم وروى ثوبان رضي الله عنه قال ثوبان ميدهي حديث زبري ثوبان ميدهي لما وقتي ونزل صدقتي آيدي أكشاكياس في الفضة والذهب ذهب يقالنك آيدي كشاكياس وقتي وصدقتي ما نزل وحي صدقاو قالوا أصحابيالك يا ميد هنا فأي المال مال ما ونتقذ أمرك لكيسده مال ما كيسداني هدي آيدا أدهويت والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم هدي أمرك آيدال كان ذهب يومرك أذفل الديدويت إن أولكيذيو أمرك مال ما ونكيسدانا إيا مرك صحابيالك دينا مرك صحابيالك تتيو أيك جراي عمر بن الخطاب يك جراي قال عمر يا وقت اسمه فأنا أعلم أن يسين أغيسي فأنا أعلم أن يسين أغيسي لكم ذلك أرنتس مالك إذن كيسداسن أن يسين أغيسي دي مرك عمر بن الخطاب وقت عمر ما يسمي فأوضع على بعير أي أسرع بعيره راكبا عليه مرك ميك دغ مي كوري مرك نفش إيرين يكو معنا ماشي نفش جيل يا كوري جيل شي يا كوري فأدرك النبي صلى الله عليه وسلم وقت نبغ يا هلالن نبغ يا ديرين وأنا في أثره مرك ثوبان ميد أوي أنا سفر شيء الجر عمر بن الخطاب وقت رسولك دو بهاي أن معيشة هاي سفر شيء الجراي دي وقت فقال عمر بن الخطاب ميدهي يا رسول الله رسولك إلهيو أي المال مال ما نتقد كيسدانا مال ما أنا كيسدانا مال ما ميل ديغدانا وقت فقال ميدي رسولك صلى الله عليه وسلم ليتقذ أحدكم متكن أكيالو دهي أما متكن أكيتسدو
قلبا شاكرا قلب الله سبحانه وتعالى مرول بك شكرياو قلب الله سبحانه وتعالى مرول بأمحت إلياو قلب الله سبحانه وتعالى نعموينك كالدونيو أنك شكرياو أكيد صدو شكر قصد الله سبحانه وتعالى أن شكريويتا إيا making أي كيد إلى ما يدي إلهي سبحانه وتعالى مرول بعض أن شكريويتا إلهي سبحانه وتعالى سين زيادة شكر زيادة لئن شكرتم لأزيدنكم هدي إنك شكريتا داي إلهي سبحانه وتعالى سين زيادة داي مرك ميكي سداسنا قلب أمر والبإلهي سبحانه وتعالى أو شكرياو أو كمعت إلياو يوم ميكل كيس ذاسن أي رسولك صلى الله عليه وسلم ولسانا ذاكرا عرب أو إلهي سبحانه وتعالى مرول بحساو عرب أو حسد بدن كيس ذا أي رسولك صلى الله عليه وسلم مرول أفكين أما عربكين أكفجقناذو حسمانتي إلهي سبحانه وتعالى واقتصد ميدي وزوجة إيوناك أو مؤمنة أو مركة مؤمنة كيس ذا أي رسولك صلى الله عليه وسلم ناك oo mu'minad oo fadl badanta oo khayr badanta keesada naagtaas oo tuciinu siinka saacideeyase axadukum midkin tuciinu siinka garab siyaasa siinka kaalmeyaasa axadukum midkin calaa amri alaakhira ama marka aranyaalki aakhira oo siinka kaalmeyaasa sideeda aakhira ka dir lahayti wanaagad ilba lahayti naag oo siinka kaalmeyaasa keesada dhay rasuulka sallallahu alayhi wasallam xadiiskaasna isa saaray akhrajahu tirmidhi وابن حبان وأحمد دمان يسسارين والله سبحانه وتعالى أعلم. آمنت بالله وملائكته